أهلا وسهلا بكم مستمعين. أكيد نواصلوا في استقبال شبابنا وضيوفنا اللي كل مرة جينا شاب من أصحاب المشاريع ضمن برنامج مشروعي. اليوم بحذنا حسام الدين الهنشير اللي نتعرف عليه أكيد أكثر بتفاصيل شنو المشروع بما اللي بدأ فيه واللي يخدم عليه. حسام وين وصل بطبيعة الحال هذا كنا نعرفه مع ضيفنا حسام الدين هنشير اللي حاضر بحذايا. صباح النور حسام الدين. صباح الخير، صباح النور كافة المستمعين إذاعة موجة FM. مرحبا بكم. مرحبا بك حتى أنت يا حسام. حسام نتعرف عليك أكثر. حسام الدين هنشير، مهندس مياه وتهيئة. بعد الباك المهندسين الكل عملت سيكل بريباراتوار في جابس، بعد نجحت في كونكور بريبا ووصلت سيكل انجينيور متاعي في مجاز الباب، المدرسة العليا للمهندسين بمجاز الباب، وغادي وين تخصصت في هندسة المياه وشعبة المحافظة على المياه والتربة. أنا توا صاحب مؤسسة تونيزيا أجروتيك. هي مؤسسة للخدمات الفلاحية، تقدم خدماتها للفلاحين بمختلف أنواعهم، الفلاحين الصغار المتوسطين حتى اللي ديفلوبي منهم. نقوم بعدة أنشطة وعدة خدمات. خدمات الفلاحة العادية معناها بالجرار اللي فيها المحراث والمسح، وفيهم زاد أشغال المحافظة على المياه والتربة اللي هم أشغال التهيئة ومقاومة الانجراف. عندنا زاد تراكس وعندنا ليزوتي دو ترافاي هذمت الكل. حصيلوا هم توا في النشاط، يمارسوا في النشاط الكل مع بعضهم. ورؤيتنا هي أن نعطوا رؤية مستقبلية للنشاط ككل في دومين الفلاحة. عندنا رؤية خاصة ممكن هي باش تميزنا على غيرنا من شركات، وهذا هو معناها نحاولوا ديما نقدموا الإضافة. قبل ما نحكي ربما على المميزات أكثر والخدمات اللي يقدمها المشروع متاعك، البداية بالمشروع كيفاش كانت والفكرة كيفاش جاتك حسام؟ الفكرة هي كانت بعد ما تخرجت خدمت مع شركة كان الفيزافي متاعها هي المندوبية الجهوية للتنمية الفلاحية. كنا نخدموا خدمات معناها كي المقاولات، أما هي في قالب فلاحة. نقوموا بخدمات معناها شوانت كبار متاع الفلاحة. ومثل بعدها خممت علاش ما نعملش أنا شركة في الولاية اللي أنا ترعرعت فيها، نعمل شركة خدمات فلاحية وتكون أجروتيك معناها حاجة توظف فيها لنوفيل تكنولوجي والبحوث الجديدة اللي صايرة في الفلاحة، ونحاول ننهض بالفلاحة كفكرة، ما عادش تكون فكرة معناها فلاحة تقليدية، وننتقل بها للفلاحة العصرية واللي ايش صاير في العالم نحاول نطبقه في بلادنا. البداية كانت صعبة شوية نتصور معك. أي البداية كانت معناها ثم برشا تردد، لكن الأحلام ما تصير وما تتحقق كان بالإقدام. هذا هو أكيد من خلالك أنت أكيد نشجعوا شبابنا الكل عنده حلم يطبقوا، بما أنك اليوم نشوفوك صاحب مشروع كبير حسام. أي الحلم هو أساس كل حاجة باش تتحقق. وكي تزيد مع الأحلام تاعك ثم إرادة قوية وثم عزيمة، ما عادش فما حاجة اسمها مستحيل. وخاصة كي تزيدها علم وعمل تنجم توصل بعيد وتنجم تعطي برشا حاجات سمحة وانت ما كنتش تتخيلها باش تصير. دونك انا في الاول كنت متردد، لكن من بعد جتني فرصة مع البنود نجح مشروعي، شاركت فيها وصارت دي سيليكسيون. الحمد لله يا ربي كنت نجحت فيها أنا، وعطتني دفع معنوي كبير برشا أبار حتى الدفع المادي معناها. خممت بطريقة جدية في المشروع متاعي، ما كنتش معناها كانت عندي ثقة كبيرة في روحي بحكم مارست المهنة قبل ما نبدأ في المشروع. أمنت من قدراتي وتوكلت على ربي وبديت. في برشا ناس كانت تظن اللي باش ما تنجحش المسيرة وجيست نعمل فيها باش نعدي الوقت اللي يجي ما خير، لكن لا، أنا أمنت بفكرتي وحاولت نطبقها وتكون أنا عشتها الفكرة
وكما عملت هكاك ما نوصلش، معناها كما امنش بالفكره اللي في بالي وكيفاش نحب نوصلها، ما كانش باش تنجح وما كنتش باش نوصل نعمل الشيء هذا الكل. الحمد لله يا ربي تو بدينا نمارسوا في النشاط ولاقيين مردوديه، عندنا مردوديه باهيه ومطلوبه اكثر من اللي كنت متوقع. معناها الخدمه اكثر من اللي كنت نتصورها، كما كنت ماشي في بالي في الاول باش تعرضني شويه صعوبات، لكن الحمد لله يا ربي الى حد اللحظه هذه لاباس، اعطتني دافع حتى اني باش نعمل اكستنسيون ونطور في افكاري اللي هي من الاول عندي فيها برشا افكار جديده، نحاول كل مره ندخلها بشوي بشوي والاستمرار في الخدمه هو يعطيك ابداع. معناها كي تستمر في الخدمه تفهمها تشربها، معناها تحس روحك تنجم تعطي اضافه كبيره برشا. حتى كان في الاول كانت ما عندكش برشا افكار، اما بعدين تجي بشوي بشوي. حسام، قبل ما نمشي ربما كيفاش باش تنجم تطور المشروع نتاعك، خلينا نبسطوا اكثر مشروع تونيزي اجريتيك، الخدمات اللي يقدمها بالضبط بالتفصيل، معناها نبسطوها شوي. تونيزيا أجروتيك هي مؤسسة تسدي خدمات فلاحية للفلاحة كما كنت نحكي. تو حاليا تعمل في خدمات الفلاحة التقليدية المعروفة عند الناس الكل، اللي هي المسح والحرث وتعمل لك الطوابي، مقاومة الانجراف، مستعينة بآلات وماكينات كما التراكتور، كما السيتيرن في الساقيان، كما المحاريث المحشة نسموهم نحن، المحشة والديسكو والفيكس اللي يستحقهم خدمة الأرض في الزيتون خاصة. وكذلك عندنا زادة تراكس اللي تعمل هذوما الطوابي، هما الحاجات اللي تقاوم الانجراف، خاصة المناطق اللي يكون فيها الانحدارات شديدة كما بن خداش، كما المناطق المجاورة توجان، اللي هما فيهم معناها انحدار كبير شوية، وكي تصب الأمطار معناها تتسبب في الانجراف. دونك احنا نقاوموا الحاجات هذه الكل بالطوابي هذوما اللي هما مصنفين في مقاومة الانجراف بالتنسيق مع المندوبية الجهوية للتنمية الفلاحية. مميزات مشروع حسام الدين الهنشير. المميزات متاع الشركة هذه هي انها عندها برشا افكار وبرشا حاجات جديدة اللي هي معناها اذا تتحقق وتصبح واقع على الارض على ولايتنا ان شاء الله، باش تبدل برشا الفلاحة في بلادنا، خاصة في الريجيون تاع مدنين، ولاية مدنين بحكم هي الشركة في ولاية مدنين، باش تعمل برودكتيفيتي أكثر برشا من اللي كانت موجودة تو معناها مساحة الأراضي الفلاحية بالمقارنة مع الإنتاج متاعها ما يفوتش ثلث، معناها هي تنتج في ثلث اللي لازم اللي تنتج فيه، اللي تنجم ما تنتجه، معناها ثم دو تير ما همش قاعدين يوصلوا في الانتاج. دونك احنا تو باش نعملوا ان سيستم انفورماتيزي، نحاولوا الاعتماد فيه كبير برشا على الانفورماتيك، خاصة انه تو ما عادش هذه فلاح وصغار يكونوا فلاحة، ثم تو برشا فلاحة صغارهم يكونوا أساتذة جامعيين، دكاترة، محامين. دونك هما ما عندهمش الوقت باش يمارسوا الفلاحة والنشاط الفلاحي كما كانوا آبائهم وأجدادهم. دونك احنا تو خممنا فيهم وحاولنا أنهم نعملوا لهم فكرة معناها شاملة أنهم يتمكنهم تمكنهم من المتابعة عن بعد في تقدم الأشغال الفلاحية اللي عندهم، وتمكنهم زادة من استغلال الأراضي الفلاحية المتركة اللي هي نون اكسبلوتي عن طريق مختصين ودي اكسبير يعملوا لي دياغنوستيك اللازمين ودي تكنيسيان يخدموا الخدمة اللي لازم تخدم بالطريقة المثلى والصحيحة والعلمية، وهم عندهم المتابعة عن بعد، تكون ثم ديزيماج اونطوريال ودي فيديو يتهنوا بهم على تقدم الاشغال في الاراضي الفلاحيه حتى هم مش موجودين. خاصة حسام نعرفوا اللي برشا من جاليتنا بالخارج البرة يتبعوا فينا، ولكن مغرومين ربما وعندهم اراضي يحبوا يخدموهم لكن ما عندهمش الوقت، نعرفوا اللي هما موجودين في الخارج دونك يخدموا ربيعينهم الكل. نتصور شركة حسام الدين نشير تنجم تطمنهم ولي ربما اراضيهم ما تمشيش خسارة بين قوسين. بطبيعة الحال احنا خممنا فيهم خاصة
خاصة جاليتنا بالخارج. تونيزيا اجروتيك باش تعمل على ذمتهم معناها انفولي كامل اللي هو لاهي بالجاليتنا بالخارج، اللي هم عندهم اراضي فلاحيه وارثينها، ولا هم اراضي فلاحيه ابوندوني ما عندهمش الوقت، وهم معناها حاشمين حتى في اهلهم وماليهم، كيفاش كل مره يكلم ولد عمه ولا ولد خالته ولا في واحد في الفامي باش يلها له قطعه الارض، ويخاف انه يكثر عليه. دونك تو وقت باش تدخل الشركه هذه وتاخذ لي تيران هذوما اون شارج، تتكفل بالخدمات الفلاحيه كامله، باش جاليتنا اللي في الخارج وقت اللي تروح في الصيف ولا في العطله نتاعهم يتفرهد يشيخ على هذيك القطعه الارض الفلاحيه، يعيش لافي بورجوا، يحس بروحه فلاح، اورك هو ما عمل حتى شيء، حتى ايفور، جوست يتبع متهني على القطعه تاع، على خاطر يخدموا فيها دي تكنيسيان، ويخدموا فيها ناس قاريين فلاحه وممارسين المهنه كوم يلفو وعندهم خبره. دونك احنا حاجتنا ان القطاع الفلاحي هذا يتهيكل من ناحيه النشاط، مش من ناحيه يتهيكل في الكوتي جير معناها القانونيه. حاجتي به انه النشاطات تكون مهيكله وتطبق لي نوفيل تكنولوجي اللي ابليكي على الاغرونومي، معناها الحاجات الجديده اللي صايره في العالم اللي نشوفها في ايطاليا وفي المانيا. حاجتنا حتى احنا بوركو نطبقوها في تونس في بلادنا، عندنا تو لي مويان، عندنا لي كومبيتونس، عندنا الاراده، عندنا العزيمه، نطبقوا كل شيء ما فيها حتى مشكل معناها. وبالعكس هي باش تحل باب، باش تحل مأزق. وعندنا معناها عندنا حتى افكار اخرى تو كان يسمح الوقت نسردها شوي حتى فيت في. عندنا مثلا افكار انه باش نعملوا انه بلاتفورم معناها دي ديسكسيون تكون فيها فلاحه يدخلوا يعرضوا مشاكلهم في الاراضي الفلاحيه نتاعهم. وعندنا زاد ديزيكسبير باش يكونوا في البلاتفورم هذه، ابوني ديما هما على ذمه الفلاحين، يحاولوا يحلوا مشاكل الفلاحين، يعرضوا هما دي بروبوزيسيون بروسيدور لي بروبليم اللي يعرضوهم في الاراضي الفلاحيه نتاعهم. وكان عجبه الفلاح ولا السيد اللي هو عايش برا، ولا السيد اللي هو حتى هو مش قريب للقطعه، ينجم هو قطعه الارض تكون في مثلا في مدنين وهو يخدم في نابل، والا قطعه الارض في سيدي بوزيد وهو يخدم في تونس. يولي هو عنده مشكله يعرضها، يكتبها، يحطها، يقول اني عندي مشكل في قطعه الارض نتاعي في البرودكتيفيتي ولا في الواحد، ويعطي المعلومات اللازمه، ويكون الاكسبير على ذمته من غادي يعطيه دي بروبوزيسيون في كيفاش باش يصلح من المردوديه نتاع الانتاج في التيران نتاعو. طبعا هو مش باش يدخل اكسبير واحد، باش يكون 3 4 معناها عدد غير محصور. زاد المجال المفتوح حتى للشركات الخاصه باش تدخل في البلاتفورم هذه وتعطي دي بروبوزيسيون، واللي الفلاح اللي يعجبه البروبوزيسيون هو يمشي معاه ويكمل معاه ويعمل له الحلول المقترحه ويتواصل. وبالطريقه هذه معناها نربحوا في الوقت ونربحوا في الكاليتي، معناها يكون الفلاح متهني انه ثم ديزيكسبير وثم ناس اخصائيين في الفلاحه باش يصلحوا له مثلا ترام فيه برشا ايميديتي، يعمل دريناج، ترى ناقص ما كانش الدوز دونغري ناقصه، يعطيه بالضبط وين باش يعمل الريغاسيون وقتاش تكون. فهمتني حاجه كيف زاد عندنا افكار اخرى. مثلا نعملوا عندنا لاحظنا اللي ثم مشكل كبير في اليد العامله الفلاحيه، ثم برشا فلاحه يعانوا من مشكل اليد العامله الفلاحيه، يجي المحصول وما يلقاش كيفاش باش يجني المحصول هذايا. احنا خممنا في الحكايه هذه وخممنا فيهم سبيسيالمون، وحاولنا باش نعملوا دي زوفريي معناها نسموهم احنا دي سالاريي دو رومبلاسمون، سالاري دو رومبلاسمون، يكونوا احنا مريكريتينهم في الشركه نتاعنا تونيزيا اجروتيك. ولكن اي فلاح يستحق مثلا في موسم تاع الزبيره يراسلنا ويتصل بنا، حاجته بخدمه باش يعملوا مثلا الزبيره، باش يعملوا الريكولت، باش يعملوا الغراسات، باش يجني العنب، هذوما كل نكونوا مبوبينهم احنا سويفون معناها ان تابلو، وتكون دي زارتيكل بيان ديتيرميني، كل نشاط في معناها مبوب في معايير خاصه به، وديريكتومون نبعثوا له الخدامه اللي حاجته بهم، كلك سواء معناها يكون في مدنين ولا في الجنوب ولا حتى في كامل تراب الجمهوريه، وباش ندخلوها وباش نعموها الحكايه هذه في الولايات الكل. معناها ثم فروع ماهيش مقتصره كان على الجنوب، تنجم تكون ثم فرع في الوسط في جهه القروان مثلا، وفروع اخرى في الشمال الغربي، وعلى حسب الاحتياجات. ثم برشا افكار نحاولوا نطبقوهم وندرسوهم ونحاولوا نطبقوهم في وقتهم،
معناها هما تو عندنا احنا اخصائيين في التكنولوجيا، ثم حاجات تكنولوجيه معناها اللي تسهل عمليه الفلاحه هذه والنشاط الفلاحي. نحاولوا كيفاش نعملوا مرياج هذايا ويكون بطريقه سهله، معناها مفهوم للناس الكل، حتى الفلاح البسيط دوما يدخل على السيت يفهم بالتصاور، نعملوا له تصاور باهين واضحين وطريقه دوما حتى مينيموم دو كونيسونس ينجم يفهم كل شيء من غير ما يبقى يجيب شكون باش يفهم ولا حاجه. واحنا زاد ندخلوا حتى بسكايب ديريكتومون بالتليفون ونحاولوا نسهلوا ونبسطوا العمليه اكثر ما يمكن. واضح. بالتوفيق ليك حسام الدين هنشير ضيفنا لليوم صاحب مشروع تونيزا اجريتيك. اكيد نتمنوا لك التوفيق حسام. اكيد زاد ربما مشروع باهي برشا، مشروع يشجع برشا، خاصه كما قلت جالتنا بالخارج بانه عندهم برشا ومغرومين بالفلاحه لكن الوقت ما عندهمش. نشجعوك اكيد حسام كيف الشباب الكل، وان شاء الله بالتوفيق ليك. جست بالطبيعه للناس اللي يحبوا ربما يكونتاكتوك، كيفاش ينجم يكونتاكتوا حسام الدين؟ الشركة هذه ما توا هي في محضنة المؤسسات الفلاحية بمدنين بالفجي بجنب اللي راهي الانستيتيو دو ريجيون أريد، معهد المناطق القاحلة بمدنين. بالنسبة تنجموا تتصلوا بالمؤسسة هذه عن طريق رقم الهاتف. الموضوع على ذمتكم، ما تلقوه مع جماعة. إذا كنت تحب تقول 52 250 960 52 250 960. ومرحبا بكم في كل وقت في الاستشارات في الخدمات، احنا على ذمتكم اتمامو. معناها ما عندكم حتى ما تخموش معناها في الفلاحة، راهي هي كنز وراهي احنا باش نستثمروه وباش معناها واحد ما ينجم عنده قطعة أرض يبدأ له عنده ان دوزيام سورس دو ريفينيو، هو يخدم موظف ويبدأ عنده ان دوزيام سورس دو ريفينيو. ولا حتى اللي هو طبيب واللي هو محامي عنده كابيتال مخبيه على الزمان ينجم يستثمر في الفلاحة وما يخافش من خدمة الأرض، على خاطر الشركة هذه باش تتكفل له بكل الخدمات الصغيرة والكبيرة وتهنيه من فوق، معناها تعطيه وتمكنه من السويفي اتومومون. معناها شاك سومان تنجم تبعث له ديزيماج على لي زافونسمون تاع الخدمه اللي في التيران تاعو. واضح. يعطيك الصحه ومرحبا بك مره اخرى حسام الدين هنشير، وبالتوفيق ان شاء الله. اكيد المشوار يتواصل معكم في اليوم. اكيد يعطيكم الصحه وان شاء الله نهاركم زين.